نهج ديمقراطي الكتابة الوطنية. بيان. عقدت الكتابة الوطنية للنهج الديمقراطي اجتماعها العادي عن بعد يوم الأحد 5 شتنبر 2021، وبعد مناقشة الوضع الدولي والإقليمي والوطني قررت الإعلان عما يلي: أولاً، تدين القمع الذي مارسته الأجهزة القمعية للنظام المخزني ضد مناضلات ومناضلي النهج الديمقراطي أثناء قيامهم بحملة الدعاية لمقاطعة الانتخابات في عدة مدن كالدار البيضاء وطنجة وقلميم، من اعتقالات وتعنيف وسحل للمناضلات والمناضلين، بمن فيهم الكاتب الوطني للحزب الرفيق مصطفى البرهمة، ومصادرة مواد الحملة من لافتات ومطبوعات في الوقت الذي تسمح فيه للأحزاب المشاركة في الانتخابات بخرق حالة الطوارئ الصحية. كما سجلت الكتابة الوطنية بكل فخر واعتزاز روح الصمود والكفاح لدى الرفيقات والرفاق في وجه الآلة القمعية. ثانياً، تعتبر أن ما يشوب الحملة الانتخابية الجارية حالياً من استعمال المال وشراء الذمم وانتشار العنف وكافة الوسائل الخبيثة يؤكد صحة موقفنا المقاطع لهذه المهزلة، على اعتبار أن لا رهان على الانتخابات المقبلة ولا رهان فيها. ثالثاً، نرفض بشدة الزيادة الضخمة في أسعار المواد الغذائية الأساسية من زيت ودقيق وأرز وسميدة، ونعتبر هذه الزيادات بمثابة ضربة غادرة تمارسها الكتلة الطبقية السائدة في حق القدرة الشرائية لجماهير شعبنا المنهوكة أصلاً جراء تداعيات أزمة كورونا. وندعو جميع القوى المناضلة والحية لرص الصفوف من أجل وقف زحف الدولة على القوت اليومي للمواطنات والمواطنين، بدءاً بتفعيل الجبهة الاجتماعية وتقويتها. رابعاً، تدين تحميل الطبقة العاملة تداعيات أزمة كورونا عبر تواطؤ الدولة مع البطرونة فيما يخص التسريحات الجماعية في القطاع السياحي والفلاحي والصناعي. ونجدد التضامن مع نضالات العاملات والعمال في فندق موغادور بمراكش وعاملات عطور المغرب الأملاك الفلاحية بالمعازيز إقليم الخميسات ومركز النداء سيتل بالرباط وشركة بالماغرو بشتوكا أيتباها. خامساً، تطالب قيادتي المركزيتين النقابيتين الكونفدرالية الديمقراطية للشغل والاتحاد المغربي للشغل، اللتين يتواجد بهما مناضلات ومناضلون من مشارب مختلفة، إلى احترام التعددية السياسية وعدم ضرب مبدأ الاستقلالية فيما يخص الموقف من الانتخابات المقبلة، وتوريط النقابة في مواقف السياسية تضر بمصالح الطبقة العاملة. سادساً، تدعو النظامين المغربي والجزائري إلى خفض حدة التوتر وإعادة ربط العلاقات الثنائية الدبلوماسية وغيرها، وفتح الحدود، وتجنيب الشعبين الشقيقين مخاطر اندلاع حرب ستكون وبالاً على الشعبين والمنطقة عموماً. وبالمقابل، تدعو مناضلات ومناضلي الشعبين إلى تكثيف النضال الوحدوي بما يمكن من تخليص المنطقة من الهيمنة الإمبريالية وإقرار الديمقراطية الحقة وبناء مغرب الشعوب المنشود. سابعاً، تجدد رفضها للانقلاب الذي يقوده قيس سعيد بتونس، الذي تبين كل مؤشراته خطر عودة الدكتاتورية، وتعبر عن تضامنها مع نضالات القوى المناهضة للانقلاب وفي مقدمتها حزب العمال. ثامناً، تقف بإجلال أمام روح الفقيد أحمد صبري المتوفي مؤخراً، والذي تعرض خلال حياته للتعذيب في المعتقلات السرية كضريبة على مواقفه الجذرية من النظام المخزني، وجسد قيم الصمود والنضال الوحدوي والانحياز لقضايا الجماهير الشعبية. وتتوجه بهذه المناسبة الأليمة لعائلته الصغيرة والكبيرة بأحر التعازي والمواساة في هذا المصاب الجلل. عن الكتابة الوطنية 5 شتنبر 2021.